يقول الحمد لله عشت مثل التصاوير. تحط الناس على الحيطان ذكرى، لأن ما ساد قلبه فاتح الباب ولا خربت بين اثنين عشرة. عشت مثل القصيدة تنقط إحساس، يصيح الله بي الراد يقرأ، وأنا البالملاقة تشوفن بخور فيه النار تمشي وما عطرة. ترف ما ساب ما يقبال الورود، ولا مادح الفاس قبال شجرة، وحنين وبالموادة حالته تصير مثل عين وتطب بنصها شعرة، لكن بالشدايد مثل السيوف، لكن بالشدايد مثل السيوف أصير وما أبين بي كسرة.